بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم إني أثني عليك بمعونتك على ما نلت به الثناء عليك، وأقر لك على نفسي بما أنت أهله والمستوجب له في قدري فساد نيتي وضعف يقيني. اللهم نعم الإله أنت ونعم الرب أنت وبئس المربوب أنا ونعم المولى أنت وبئس العبد أنا ونعم المالك أنت وبئس المملوك أنا. فكم قد أذنبت فعفوت عن ذنبي، وكم قد أجرمت فصفحت عن جرمي، وكم قد أخطأت فلم تؤاخذني، وكم قد تعمدت فتجاوزت عني، وكم قد عثرت فأقلتني عثرتي ولم تأخذني على غرتي، فأنا الظالم لنفسي المقر بذنبي المعترف بخطيئتي. فيا غافر الذنوب أستغفرك لذنبي وأستقيلك لعثرتي، فأحسن إجابتي فإنك أهل الإجابة وأهل التقوى وأهل المغفرة. اللهم إني أستغفرك لكل ذنب قوي بدني عليه بعافيتك أو نالته قدرتي بفضل نعمتك أو بسطت إليه يدي بتوسعة رزقي أو احتجبت فيه عن الناس بستري أو اتكلت فيه عند خوفي منه على أناتي ووثقت من سطوتك علي فيك بحلمك وعولت فيك على كرمي عفوك. فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. الله
اللهم وأستغفرك لكل ذنب يدعو إلى غضبك أو يدني من سخطك أو يميل بي إلى ما نهيتني عنه أو يناني عما دعوتني إليه فصل على محمد وآله واغفر لي يا خير الغافرين. اللهم وأستغفرك لكل ذنب استملت إليه أحدا من خلقك بغوايتي أو خدعته بحيلتي فعلمته منهما جهل وعميت عليه منهما عليم ولقيتك غدا بأوزاري وأوزار مع أوزاري فصل على محمد وآله واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم وأستغفرك لكل ذنب يدعو إلى الغي ويضل عن الرشد ويقل الرزق ويمحو البركة ويخمل الذكر فصل على محمد وآله واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم وأستغفرك لكل ذنب أتعبت فيه جوارحي في ليلتي ونهاري وقد استترت من عبادك بستري ولا ستر إلا ما سترتني فصل على محمد وآله واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم وأستغفرك لكل ذنب رصدني فيه أعدائي لهتكي فصرفت كيدهم عني ولم تعنهم على فضيحتي كأني لك ولي فنصرتني وإلى متى يا ربي أعصي فتمهلني وطالما عصيتك فلم تؤاخذني وسألتك على سوء فعلي فأعطيتني
فأي شكر يقوم عندك بنعمة من نعمك علي؟ فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم وأستغفرك لكل ذنب قدمت إليك فيه توبتي ثم واجهت بتكرمي قسمي بك، وأشهدت على نفسي بذلك أولياءك من عبادك أني غير عائد إلى معصيتك، فلما قصدني بكيده الشيطان ومال بي إليه الخذلان ودعتني نفسي إلى العصيان واسترت حياء من عبادك جرأة مني عليك، وأنا أعلم أنه لا يكنني منك ستر ولا باب ولا يحجب نظرك إلي حجاب، فخالفتك في المعصية إلى ما نهيتني عنه، ثم كشفت الستر عني وساويت أولياءك كأني لم أزل لك طائعا وإلى أمرك مسارعا، ومن وعيدك فازعا، فلبست على عبادك ولا يعرف بسيرتي غيرك، فلم تسمني بغير سمتهم، بل أسبغت علي مثل نعمهم، ثم فضلتني في ذلك عليهم حتى كأني عندك في درجتهم، وما ذلك إلا بحلمك وفضلي نعمتك، فلك الحمد مولاي. فأسألك يا الله كما سترته علي في الدنيا أن لا تفضحني به في القيامة يا أرحم الراحمين. اللهم وأستغفرك لكل ذنب سهرت له ليلي في التأني لإتيانه والتخلص إلى وجوده، حتى إذا أصبحت تخطيت إليك بحلية الصالحين وأنا مضمر خلاف رضاك
يا رب العالمين، فصل على محمد وآل محمد، واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم وأستغفرك لكل ذنب ظلمت بسببه وليا من أوليائك، أو نصرت به عدوا من أعدائك، أو تكلمت فيه بغير محبتك، أو نهضت فيه إلى غير طاعتك، فصل على محمد وآل محمد، واغفره لي يا خير الغافرين.